شكرا لكل اللي شاركوا في المسابقة الماضية، وبهذا الفيديو أنا بدي أعلن عن الفائز في المسابقة لأنه كان في إجابات كثير صحيحة، وأنا زي ما وعدت بدي أعمل زي سحب، والإجابات الصحيحة كلها موجودة في هذا طبعا هدول الإجابات الصحيحة اللي على اليوتيوب. طيب نتصفح على السريع بعض الإجابات. لينا صوان بتقول لك توم هاردي. جيرارد باتلر هذا اسم غريب، جي اتش دي اتش اس اف، يعني رايق الزلمة أو مش فاضي يحط اسم. سوزان الغانم جيرارد باتلر. أحمد مكي هذا جواب أحمد الجمال. نعمة سلبي جيرارد باتلر هذا يا عيوني. سيلفر هانتر جيرارد باتلر. الاسم الغريب مرة تانية بحكي لك صورة حضرتك في سن الشيخوخة، اسمي ختام ماجد. والله الله يسمع منك، يعني إن شاء الله كنتش متوقع إني بهالوسامة يعني. عبد العزيز الجراري بيحكي جيرارد باتلر. مولا الحداد راسل كرو، في شبه على فكرة. أحمد زكي عمر المختار، لا مش كتير. خلود بولنات أبنال السلطان عبد الحميد، صراحة ما عندي فكرة مين هذا، آسف يعني. هبة بتحكي ليونيل ميسي، في شبه بسيط يعني إذا بتاخذي هاي المنطقة والكشرة. مها جورج السوف، كمان في شبه صباحه من هون مع تجاعيد اللي هون، في شوي من جورج السوف. أحمد باسم جيرارد باتلر. حسام وفيد جيرارد باتلر. حسام رفاعي جيرارد باتلر. قناة فرقني جيرارد باتلر. رائد دي سي جيرارد باتلر. في كتير إجابات على الفيسبوك وعلى الانستغرام، بس حستطلع برضه هيك سريعا. رضا نصر الدين بيحكي الفنان يوسف شاهين، والله ما بعرف. وأم محمد حبيب هذا ممثل لبناني اسمه يوسف الخال، المهم من بيت الخال لأني نسيت اسمه، جوز لممثلة بفيلم تجربة دنماركية. طولي بالك يا أم محمد، هاي قصة فيلم، هاي مش اسم، بس تحياتي إلك. محمد شرباش أظن إنه الملعون خيرت الشاطر، في حدا رد عليه من الفيلم. عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن العبد إذا لعن شيئا صعد. وحد الله يا نور الهدى الزلمة بس بجاوب المسابقة قاعد، إذا دخلت النار وأغلقت عليه أبواب السماء. الباكر بحكي لك كاظم الساهر، والله ما إله دخل كاظم الساهر صراحة يعني. هلا راح أحكي لكم شو الجواب الصحيح، وبعدين راح نسحب لأنه كل المجاوبين صح موجودين هون، أسمائهم المجاوبين صح في اليوتيوب موجودين هون. أما الجواب الصحيح حخليه بعد الفاصل الإعلاني. تعال وين رايح؟ ايش فاصل اعلاني؟ ما فاصل. كل اللي عندك 1000 سبسكرايبر عامل لي فيها على اساس قناتك فيها اعلانات ومش عارف شو، مين بده يعلن عندك اصلا؟ المهم الجواب الصحيح هو جيرارد باتلر. لا شيء. حينزل الفيديو قريبا ان شاء الله، الفيديو كامل الرسمة من بدايتها لاخرها، والجواب هو جيرارد باتلر، تحديدا اللوك تبعه في فيلم 300 اللي حضروه، فيلم حلو كتير بال2000 مش متذكر، بس اول ما نزل يعني عمل حركة في السينما واخذ جوائز كتير. اللي ما حضروا اعتقد حتى لو انه شوي قديم بس احضروا. وزي ما اتفقنا حنادي هلا سارة تسحب قدامكم من الصحن هذا. سارة تعالي طالعة هيك شوف، احكي لهم مرحبا. مرحبا. احكي لهم مرحبا. مرحبا. اوكي معلش عربياتها ايش مش بزيادة. احكي لهم السلام عليكم. السلام عليكم. اوكي. عارفة شو بدك تعملي؟ ايه. شايفة هدول؟ بدك تسحبي واحد منهم. هاي هي will be the winner. اوكي ماشي. اعملي اول شي خربطيهم. استني خلينا نحط الكاميرا لحظة شوي. اوكي يلا خربطيهم هيك اول، بعدين اسحبي واحد. اوكي اسحبي واحد and open it and put it to the camera. هاي ايدي هون. والفايز هو شو to the camera. معتصم البنا. أحلى تحية لأحلى معتصم البنا. مبروك مبروك مبروك، وإن شاء الله رسمتك حتنزل الفيديو على اليوتيوب. احكي له مبروك يا سارة. مبروك. مبروك يا معتصم. مبروك يا معتصم. واستنونا في الفيديوهات
الجاي لأنه رح نعمل أكثر مسابقات. هاي المسابقة برأيي كانت نوعا ما سهلة، لا في إجابات كثير صح. ممكن نصعبها شوي صغيرة المرة الجاية. يلا احكي لهم. Thanks for watching. Bye.